السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ النهاردة هنتكلم على سخان كهرباء اولمبيك 50 لتر او 80 لتر. تمام. اول حاجة احنا حصل في السخان ده مشكلة. العداد العداد بتاع الحرارة. العداد ده طبعا زي ما انتم شايفين، اول حاجة بتخلعه وبترفعه بس لفوق كده، بتسمع تكة وبعد كده بتسحبه. تمام. طبعا العداد ده باظ زي ما انتم شايفين اهو، المؤشر بتاعه باظ. فطبعا كل ما هجيب واحد برضو هيقعد فترة وهيبوظ. فانا رحت اعمل فيه تعديل وخليت السخان بدل ما هو عداد مؤشر خليته ايه؟ خليته ديجيتال. ازاي خليته ديجيتال؟ بتروح لاي واحد قطع غيار بتاع السخانات، بتروح له هناك المحل، بتاخد منه عداد الديجيتال وبيديك الحساس اللي هو ايه، اللي بيحس بدرجة الحرارة اللي بيعرضها هنا. تمام ماشي. طيب، اول حاجه اصلا في السخان الاولمبيك دوت بتبقى اللزقه مكتوب عليها اولمبيك دي، شايفين كلمه اولمبيك دي بتبقى ملزوقه هنا. تمام. طبعا انت بقطر باي حاجه بتروح فاتحها، انا هوريكم دلوقتي، انا هفكه وهوريه لكم واوريكم انا عملته ازاي. وطبعا الحساس بتاعه انا مركبه في السرموستات مع السرموستات نفسه. ليه؟ في سخانات جديده اللي هي نازله جديد دلوقتي، السخان بيبقى فيه 3 مخارج، في مؤاخذة في مخرجين، مخرج للثرموستات ومخرج للحساس نفسه. فطبعا السخانات اللي قديمة اللي زي دي اللي بقى لها فترة كبيرة اللي المؤشر بتاعها ده، تمام، بيبقى السخان في فتحة واحدة اللي هي بتاعت الثرموستات. فطبعا انا عشان افك واجيب سخان جديد يبقى انا كده عملت تكلفة عالية، فانا مش عاوز اعمل تكلفة، انا عاوز اعمل العداد الديجيتال بأقل تكلفة. وبرضك ما ارميش السخان اللي موجود جواه واروح اجيب سخان تاني فتحتين وراكب فيه الحساس وراكب فيه الثرموستات، لا. فانا عملت ايه؟ استخدمت الفتحه اللي هي بتاعت الثرموستات مع الحساس زي ما احنا هنشوف دلوقتي. يعني احنا لو فكينا ده كده اهو هينزل معانا اهو. تمام اهو. تمام، نزل معانا عادي مفيش اي مشكله. زي ما قلت لكم، في هنا كانت الجلده دي انا فكيتها، ولما فكيتها لقيت ايه مكانها، رحت انا قاطعها فتح بالسكينه ورحت مركب الايه، الحساس الديجيتال، العداد الديجيتال بتاعي، العداد الديجيتال ركبته. بعد كده الثرموستات دوت بيركب معايا عادي كده، ودخل معاه الحساس. ادي الحساس بتاعنا، ادي الحساس اهو بيركب مع الثرموستات في نفس الفتحه هنا، وبقفل عليه. وكده يبقى احنا غيرنا العداد الديجيتال من عداد عادي لعداد ديجيتال. زي ما قلنا الحته دي بيبقى ملزوق عليها جلده مكتوب عليها اولمبيك، انت بتشيلها وبقطره او بسكينه بتفتح للعداد ديجيتال وتركبه، فسهل جدا مفيش اي مشكله معاه. فانا يا ريت اكون قدرت اوصل لكم معلومه كويسه، ويا ريت اكون قدرت اساعد حد. ولو حد عجبه الفيديو يدوس لايك واشتراك، ويا ريت تفعيل زر الجرس. وانا بشكر الناس كلها اللي انا دلوقتي عملت مليون مشاهده على اليوتيوب، والحمد لله القناه بتاعتنا ابتدت تتفعل، والحمد لله احنا ماشيين بخطى كويس في اليوتيوب. وارجو من الناس اللي هتتفرج على الفيديو او المشاهدين اللي هتتفرجوا على الفيديو يتفاعلوا معاه ويدوسوا لايك ويدوسوا اشتراك ويفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناه الصيانه الكهربائيه الباشا مصر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.